المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، ونصلي ونسلم على أشرف خلقه محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه. هنيئا والله لكل من يحب الخير ويريد أن يساهم في أبواب الخير في مثل هذه الأوقاف التي تعددت وانتشرت في بلادنا المباركة، منها هذا الوقف الخيري، الوقف الدعوي في أبها التابع لمكتب التعاوني للدعوة بأبها. هذا وقف فتح أبوابه لكل من أراد أن يساهم وأن ينفق، سواء عن نفسه أو عن ذريته أو عن أمواته أو عن والديه، وهذا والله من أعظم القربات. حتى إذا علمت علم اليقين أن هذه الصدقة ستكون عونا لك في الحياة لتكون الحياة طيبة، عونا لك حتى بعد الممات، نورا لك في قبرك، ونورا لك وظلا لك تستظل به في عرصات يوم القيامة. ماذا يقول الميت؟ بل ماذا يتمنى الميت ليعود ولو لحظات؟ ماذا يقول؟ وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. تأمل في هذه الآية، يا من أنت بيدك الآن تذهب إلى البنوك وتذهب بيدك وتدفع، لكن الأمنية الحقيقية والأمنية التي ستتمناها أن تعطى مهلة فقط قصيرة حتى تفعل فعل يكون لك أعظم قرب وأعظم رصيد بعد الممات. ماذا يقول الله عز وجل؟ وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب. ماذا يريد أن يفعل؟ إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. مقياس الصلاح أن يتصدق، حبه للحياة دقائق معدودة فقط ليتصدق، لا ما قال ليصلي أو لأجاهد أو لأحج أو إنما قال فأصدق. هذه الصدقة يعلم أنها نفس يبقى له بعد الممات. ماذا يقول الله في الحديث القدسي الذي يرويه عليه الصلاة والسلام؟ قال يا ابن آدم أنفق عليك. إذا أنفقت 100 ريال، وهذا هو قيمة السهم، 100 ريال تدفعها، تجعل البنك يستقطعها من راتبك شهريا، فضل من الله بنك الراجحي، 100 ريال عنك وعن والديك، 300 ريال، 100 لك و100 عن والدك و100 عن والدتك، استقطاع شهري من راتبك. هذا والله وأنت تنفق ينفق الله عز وجل عليك. ماذا سينفق الله عز وجل عليك؟ ينفق عليك العناية، ينفق عليك الحفظ، ينفق عليك الحياة الطيبة، ينفق عليك أن يمد في عمرك، أن يبارك في أجلك، أن يرزقك الصحة في بدنك، وكل ذلك والله فضل من الله. هذا الخير لا يوفق له إلا السعداء، فكن من السعداء ولا تتردد ولا يهزمك الشيطان ولا يخذلك الشيطان. وقد فتحت أبواب الخير مثل هذا الخير. الإخوة لم يتبقى لهم إلا مبلغ بسيط بقيمة مبلغ أو حسنات عظيمة تبقى لك بعد الممات، بيبقى لهم 400 ألف تقريبا. فقط لو جعلت 100 ريال أو وضعت 1000 ريال تستقطعها من راتبك، وهذا والله فضل من الله عز وجل، وهذا أجر نسوقه إليك. فبادر ولا تتردد، وتذكر أنك محتاج إلى هذه الصدقة في حياتك وبعد مماتك. أسأل الله بأسمائه الحسنى أن من ساهم مع الإخوة أن يبارك في رزقه وفي ذريته، وأن يرزقه الصحة في بدنه، وأن يبارك في حياته وأوقاته، وأن يمد في عمره ويبارك في أجله. وأصلي وأسلم على أشرف خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها.